شوق. تفضل يا شوق. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. يعطيك العافية شيخ. الله يعافيك. شيخ الله يعافيك، أنا دائما أتحلم إني أدعي وينزل علي مطر، إن دعائي يكون في خير لي ولأهلي. طيب. والحلم الثاني متحلم إن شخص متقدم لي، يوم قرأت بطاقته المدنية مكتوب اسمه عبد الله، ومكتوب اسمه الكامل، إن العائلة موجودة بالواقع بس ما أعرفها، بس يعني يصيرون لنا من بعيد. طيب. بس هذا الحلم. حياك الله. الدعاء في المنام حسنه حسن وقبيحه قبيح، لقول عليه الصلاة والسلام يستجاب لأحدكم ما لم يدعو بإثم أو بقطيعة رحم. أما الدعاء للأهل بالخير والبركات إنما يدل على إن شاء الله استجاب هذا الدعاء. أما بالنسبة للمطر إنما يعبر بالنصر، ويعبر بالقرآن، ويعبر بالثبات على الدين، ويعبر بالشفاء من أمراض. وبطاقة وفيها اسم عبد الله جميل، قد يتقدم لك رجل قد يكون صالح كما قال عليه الصلاة والسلام أحب الأسماء إلى الله عبد الله وعبد الرحمن، والعلم عند الله. نعم. طيب. الآن أيها الأحبة الكرام وصلنا وإياكم إلى نهاية هذه الحلقة المباركة بإذن الله سبحانه وتعالى. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبلها ونجعلها خالصة لوجه الكريم. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك يا ربنا سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم ربنا لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا. اللهم خذ بأيديهم إلى البر والتقوى ومن العمل ما ترضى، إنك يا ربنا سميع قريب مجيب الدعوات. آمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنك تعلم سرنا وعلانيتنا فاقبل معذرتنا. اللهم إنك تعلم ما في نفوسنا فاغفر لنا. اللهم إنك تعلم حاجاتنا فأعطنا سؤلنا. اللهم إنا نسألك إيمانا يباشر قلوبنا